المهم قال لي ده في كوز تاني كبير، ايه رايك؟ ولقيته مقرب مني كده ومسك ايديا. قلت له زيد يلا نطلع الشيطان يلعب بينا وانا وانت لوحدنا. قال لي لا ما اناش طالع. قلت له قال لما اوريك الكوز الكبير. لقيته قام جاي مطلع الكوز الكبير، فبصيت له كده وبحلقت كده والرياله نزلت من على بوقي. وبصيت له قلت له لا يا زيد احنا ما اتفقناش على كده، يلا نطلع علشان خاطر ما نخسرش بعض. قبل ما تفتح القصة ديت وتسمعها أنا عايزاك تحط سماعة الهاند فري في ودانك، بس قبل ما تحط سماعة الهاند فري في ودانك تكون محضر كوباية قهوة أو كوباية شاي أو أي عصير فريش، عشان الجو حار اليومين دولت. لو انت تسمع القصة في الوقت الحالي يعني قدام شوية أنا مش عارفة بقى هتبقى طالبة معاك قهوة ولا نسكافيه. وقصة خطيبي عزمني على كوز الذرة في الأرض بتاعتنا. هو اللي عزمك؟ آه، ما هو لما جه عندنا وقال لي يا آسيا أنا عازمك على ذرة. قلت له عازمنا على ذرة فين؟ قال لي في الأرض بتاعتكم. قلت له يا راجل طب ازاي هنسرح؟ قال لي بس اصبروا شوية كده وانا هكلم عمي اللي هو ابوكي ونسرح الغيط. قلت له ماشي. وفعلا ابويا وافق ان احنا نروح ناكل ذرة من قلب الارض. الارض ما كانتش بعيدة. ولما دخلنا الذرة جوه نجيب ذرة، بدل ما يقطع ذرة وراني كوز ذرة قطعه. فلما شفت كوز الذرة اللي هو طلعه كده قلت له لا احنا جايين باحترامنا نروح باحترامنا. قال لي طب بس ايه رأيك؟ انا بس بننفذ وعدنا اللي احنا اتكلمنا في التليفون فيه امبارح. قلت له انت عارف يا زيد ان احنا لو نتكلم في التليفون انا وانت بالليل ما حدش بيحس بينا ولا احنا بنحس ببعض بالكلام، والكلام بياخدنا وبنعمل اللي احنا عايزينه في التليفون على ما نتجوز في الحلال. قال لي بس دلوقتي انا مش قادر اعمل ايه يعني؟ قلت له لا مش هينفع. لقيته بيقرب كده مني كده واول ما مسك ايديا طب ما تيجي كده نحكي لكم القصة من البداية. أنا آسيا بطلة القصة دي سن 26 سنة. خطيبي اسمه زيد 29 سنة. مش من البلد بتاعتنا، هو من محافظة تانية وأنا في محافظة تانية. بيجيلي في البلد إن هو يعني زي أي حد بيروح يزور خطيبته كل شهر مرة، يعني بحكم شغله هو شغال سواق معدات تقيلة وبيروح يشتغل 25 يوم وينزل 5 أيام حجازة. منهم يوم في ال5 أيام دولت بيجيلي يعني زي أي خطيب وخطيبته يجيب لها هدية يقعد معاها شوية كلام من ده. بس ما خبيش عليكم أي والله لما بنتكلم في التليفون بنروح في دنيا تانية. زيد ده يا جماعة لما جه خطبني كان أبويا متفق معاه إن ما يجيش يطلب مثلا كيدي ونروح مشوار أنا وهو كده، ما يجيش مثلا يقعد معايا لوحدنا ومحدش في البيت. كان أبويا من الناس المتحفظة شوية، فطبعا كان الخطوبة كانت 3 سنين. أنا عايزاك تركز معايا وعايزاك تركز في كل كلمة أنا بقولها في القصة ديت، بحيث إن أنت مثلا ما تتوهش في الكلام، ما تقولش إيه اللخبطة اللي أنت بتقولها ديت. اللخبطة ديت هتيجي معاك في نهاية القصة متجمعة والقصة هتسمعها كأنك عايش في القصة بالظبط. ففعلا زيد وافق إن أنا مثلا لما يجي عندنا ما ياخدناش مثلا في أوضة ويقعد معايا كلام من ده. واحنا ماشيين على الكلام من ده بقالنا حوالي من 2.5 سنين، وكان متفق في الخطوبة على 3 سنين. ما عادش في الخطوبة باقي إلا 5 شهور. فبحكم إن احنا ما بنقعدش مع بعض كتير أو ما بنخرجش مع بعض على حسب طلبات أبويا، كان زيد بيكلمني في التليفون كأن مراته بالظبط. علمني كل حاجة، علمني ان الواحد والواحدة ازاي بيتعاملوا في الفرح، وانا كنت حابة الكلام ده لان ما كنتش عارفة اصلا او البيئة اللي انا عايشة فيها ما كانتش منفتحة. فلما اسمع الكلام ده والاول مرة يحصل، وبالاخص ان الكلام ده بيحرك جوايا غريزة انا بحسها حاجة حلوة، فحاجة جديدة عليا. فما اللي مش هينفع كده، انا دلوقتي بقالنا كذا فترة مخطوبين وعادش الا 5 شهور ونتجوز، يعني انا محتاج ان انا اقعد معاكي شوية.
قلت له يعني محتاج تقعد معايا في ايه؟ قال لي يا ستي ده انا حتى لما باجي عندكم ما عملتلوش ذرة من اللي انتوا زرعانه في قلب الارض. قلت له ذرة ايه؟ الكلام ده كنت بكلمه في الساعة 2 بالليل، وزي ما قلت لكم كان باقي 5 شهور على فرحنا وكده. قلت له اه قصدك الذرة اللي في ارضنا. طب ومالي وهزيت، لما تيجي هاخدك واروح الارض نقطع ذرة ونشوي تحت الشجرة بتاعتنا وناكل ذرة انا وانت لما نشبع. قال لي بجد؟ قلت له بجد. قال لي ده مش هنعمل حاجة بقى. قلت له حاجة زي ايه يعني؟ قال لي يعني زي اي خطيب وخطيبة، تمسك ايديكي تمسكي ايديا، يعني مش هقولك يا ستي نعمل حاجة، او على الاقل خالص يعني الخطيب والخطيبة ديت لو ما حسوش بعض او لمسوا بعض بتبقى في حاجة في الجواز كده لما تيجي تبقى في نقطة احراج. يعني لما تخشي واتجوزك كده بيكون في نقطة احراج بينك وبين، ما احنا ما تعاملناش في فترة الخطوبة. زيد مش هينفع الكلام اللي انت بتقولي ده، انت ازاي تمسك ايديا؟ يعني عايز تمسك ايديا وتعمل كده لا يا اخوي احنا في التليفون حلوين اهو. يا بنت افهمي، انت لو عملت اللي انا بقولك عليه ده صدقيني هتفرق معاك قوي، هتفرق معاك قوي لما يتقفل علينا باب شقة واحد. زيد يوه تعبتني. طيب لما تيجي بكرة بس خلوا على الله بس بابا يوفق. لا، ما هي ده عليك انت بقى يا اسيا، ان ازاي تخلي ابوك يوافق دي بتاعتك انت، تقولوا لامك تقولي لخالتك. المهم ان احنا انا يا بنتي ما عادش عندي ليه خاطب بقالي 2 سنين ونص، مش عارف اقعد معاكي، مش عارف امسك ايديكي، مش عارف احنا حياه. ما انا بتكلم معاكوا يا زيد في التليفون واللي احنا عايزينه بنعمله، ولا انت عايز مشكله وخلاص؟ لا انا عايز ان انا نسرح انا وانت لغايه زي ما بتقولي، على الاقل خلاص ابص في عينيك الحلو اللي انا مش عارف اشوفها ديت، بس بقى عشان بتحرج. لا انت عينك جميله يوه يا ابني قلت لك بتحرج، وزي القمر، وشفايفك اللي زي الرمان ديت انا ما بستحملهاش لما انت بتتكلمي في كل قدام. يا بنتي ده انا نفسي ولد ما تتعداش حدودك. عيب اللي انت بتقوله ده. لا خلاص خلاص اوعي تزعلي، انا ما اقدرش ازعل السكر ده مني. يا رب بقى جمعنا في شقه واحده. قمت انا قايله له يا رب يا اخويا. قال لي بجد؟ قلت له بجد. قال لي طيب ده انا مش هنام الا ليلات. قلت له ليه؟ قال لي ليه؟ قال لي يا بنتي ده انا جاي للعسل للقمر لملكة الجمال بكرة، عايزين انام، عايزة عينيا تنام. انا لو عينيا نامت قلبي مش هينام. قمت انا قالوا لي يلا بكاش بطل بكش بقى، مستنياك على السلامة. وقفلت السكة. قعدت افكر بقى ازاي اجيبها لابويا، وازاي اكلم ابويا واقول له ان انا يعني بقالي 2 سنين ونص وابويا من الناس اللي هي يعني ملتزمة اوي. انا هكلم امي، يما انا عايزاكي في طلب، بشري يا بنتي، زيت جاي بكرة ينور ويشرف، طلعي احسن ديك رومي في الفليزر وسويه، خطيبك اكرميه، ده جوزك المستقبلي. ياما لا الفكرة مش في كده، الفكرة بس ان انا عايزة طلب واحد. زيد طلب مني ان احنا نروح الارض ونشوي انا وهو ذرة ونقعد انا وهو شوية في الغيط. يا حرحي يا حرحي دي ياما. يا بنتي لا مش هينفع ده ابوكي. يوه انا جايلك ليه بقى؟ انت جايلي عشان خاطر اقول لابوكي؟ طلعي بقى يا ام اسيا روحي تدلعي على ابويا شويه وخليه يوافق ولين الدنيا كده. حاضر هحاول. يا ابو اسيا، ام بقى اللي رايحه قال بتقول لابويا يا ابو اسيا، يا ابو اسيا يا غالي. هو انت لما كنا مخطوبين يا راجل ده انت من اول يوم ما رحمتنيش. يوه وانت اللي فكري بالكلام ده يا وليه، كان زمن وراح لحاله بقى. يا اخويا كانش حد بيقول لك انت بتعمل ايه معايا، وابويا كان سايب لك الضربه ده مداح، وكنت بتقعد معايا في الاوضه لوحدنا. فاكر لما كنت بتعمل معايا كذا كذا كذا؟ واهو اهو يا اخويا البيت لمنا وما ضحكتش عليا. عايزه ايه من النهايه؟ خطيب اسيا جاي بكره
وصراحة آسيا طالبة مني إن يسرحوا الغيط بتاع الذرة، ياكلوا ذرة ويجوا في وسط الناس. يا أخوي ده الناس بتقول لو انت بنتك مخطوبة ولا مش مخطوبة، وبمشوفش خطيبها خالص. هيسرحوا الغيط يفكوا عن نفسهم شوية، وكده كده الغيطان مليانة ناس وقدام الناس اهو. وكده كده بقاله سنتين ونص الراجل بيجي عندنا، هو بيقعدش مع البيت. الكلام ده بقى اللي مفقتلش عيش يا ام آسيا بلاش. يا اخويا اسمع الكلام بس مرة، هي مرة من نفسهم وهيسرحوا يتمشوا والعيال يتعرفوا على بعض. مش كفاية سامح بالتليفون؟ يا ابو آسيا مبقاش قلبك قاسي بقى، سيبها البت تسرح مع الراجل، وقابل الراجل مقابلة حلوة بكرة، بلاش مقابلتك المكشرة دي يا راجل. ابويا كان بيضحك في وشك، هو انت حد زي ابوكي؟ حاضر يا ام آسيا. يجوا بكرة يتغدوا والعصر كده يسرحوا ويكون الناس سرحت الغطاء، ولا بكرة رايح مشوار. ولو جيت بدري ادي احنا هنقعد مع بعض. ما جيتش انت رايح فين يا اخوي؟ رايح فين يا ابو آسيا؟ رايح مشوار كده في الشغل بتاعنا، في مشكلة كده ومش هيكون في حد راجل في البيت، انتي مكاني هنا. بس العيال ما تسرحش الا العصر، علشان خاطر ان الناس تبقى حواليكي في الغيط، حوالين العيال في الغيط. ده مهما كان راجل وواحدة ما ينفعش يسرحوا الارض لوحدهم. ولا ايه يا ام آسيا؟ ايوه يا ابو آسيا انت صح. خدت بعضي ورحت لآسيا. يا آسيا انا كلمت ابوك، وابوك وافق ان خطيبك زيد ياخدك ويروح بس العصر. بجد يا ماما؟ اي والله بجد. خلاص يا ماما، وابوك مش هيبقى هنا بكره. اسمعي كلامي، ما تنحنيش. رايح فين؟ ماشي من الصبح والدار هتفضلك، وهتقعد انت وعريسك شويه. حبيبتي يا مايا، وخدتها كده بوسه من خدها وخدتها بالحضن. بحبك اوي يما، بموت فيك يما. قفلت من هنا ورنت على زين من هنا. كانت الساعة دخلت على 3 الفجر كده. زين، انت لسه ما نمتش ولا ايه؟ هو انا هيجيلي نوم؟ كلمت بابا، كلمت ماما، تكلم بابا، وابويا وافق. بجد بجد تيجي بكرة بدري عشان ابويا مش هيبقى هنا، والحصر كده هنسرح انا وانت. تتغدى ايه بكرة بقى؟ قال لي بكرة انا عندكم ايه حلو؟ في حتة ديك رومي في الفلازر هعمله لك. لا انا مش عايز ديك رومي. طب امرني، انا عايز بوري. يا سلام، احلى بوري بكرة يتعمل لك. وعملت البوري وظبطت الدنيا، كل حاجة لغاية دلوقتي الدنيا حلوة. زيت جاي محمل زي كل مرة، وجايب لي حتة خاتم هدية، والمرة دي غير كل مرة. لابس الجلابية البلدي كده وعليه القيمة والسيمة، راجل راجل، والشنب في وشه، والدنيا حلوة. جه قعد معايا، وأمي قعدت معانا شوية، وجابت لنا الشاي وسابتنا ومشت. وكان داخل الغدا، دخلنا اتغدينا، وبرضك أمي قعدت معانا شربنا الشاي اللي بعد الغدا ده وسابتنا ومشت. على دخلت العصر كده لقيت زي بيقول لي مش هنسرح بقى ولا إيه، عشان الوقت اتأخر عليا ولسه ارجع البلد وكده. يوه، بتقعد شوية بقى، ما احنا قاعدين لوحدنا اهوت، وأمي كده كده عارفة يعني الدنيا وسايبانا الدار خالص اهيت. ايوه يا بنتي، بس انا عايزين نسرح انا وانتي برضك، مهما كان امك ممكن تطب علينا ولا كده ولا كده. طيب انا هخش البس واطلع لك اهو. دخلت لبست عباية وكانت ضيقة شوية، فلما طلعت قعد يقول لي انا مستحيل امشي معاك في السكة بالطريقة دي. قلت له ليه؟ قال لي يا بنت انت مش عارفة انت لابسة ايه؟ يلا يا بنت خش غيري البسي حاجة واسعة. قلت له انا مش ماشية معاك الا كده، هو انت مش راجل وتعرف تحميني يعني من نظرات الناس؟ وبعدين هو انت ما بصيتش نفسك في المراية؟ ده انت راجل قيمة وسيمة. يلا، ده اي حد هيخاف يبصلي وانا ماشية معاك. وبعدين احنا في بلدنا، ابويا مش هنا، ما تيجي ناخد راحتنا بقى شوية، يلا نمشي. يما، يما، هي وليه؟ هي بيت، هي آسيا. انا رايحة انا وزيد الغيط،
يا بنت اصبروا شويه اما العصر يدي، انا ابوكي لو جه ولاكوا. يا اما انا ماشيه بقى عشان زين ما يتاخرش. يهوه انت هتنحيني؟ مشوا. خدنا بعضنا ومشينا على السكه، وترك ترك. كانت الارض بتبعد عن البيت حوالي من يجي 600 700 800 متر كده. خدناهم مشي واحده واحده لغايه ما وصلنا ارضنا. لمينا حبه حطب ولمينا حبه نار، علشان يعني لما نولع فيهم وتصفى ونخش نجيب الذرة النار تكون صافية كده ونعرف نشوي الذرة. ماشي، مفيش مشكلة. المهم علشان ما اطولش عليكم وقولوا له مطولة يا منى، انا عارفة ان انتوا بتحبوا القصص بتاعت منى. فآسيا ديت قصتها عجباني قوي يعني. مش عارفة ليه انا متعاطفة مع آسيا دي قوي قوي قوي. المهم لمنا الحطب، لما متعاطفة معها عشان نيتها كانت سليمة، نيتها طيبة، ولكن اللي غدار ابن الكلب دوت اللي ضحك عليه. المهم لمنا الحطب وولعنا ولمنا الخشب وخشينا الأرض نجيب ذرة. كوز من هنا، لا الكوز ده طري، لا الكوز ده كبير، لا الكوز ده صغير، لا الكوز ده مش نافع. لمنا حوالي 7 8 كيزان كده. فبقول لها وانت جايب الكيزان الكبيرة دي ليه؟ انت جايب الكيزان الصغيرة اللي معاك دي ليه؟ والله هي الكيزان الصغيرة دي بتبقى طرية وفي الشوي بتبقى حلوة، ولو تيجي تاكليها بتكون طرية. لا يا اخويا هات الكوز الكبير. اما ايه اللي هو في كوز كبير؟ كنا احنا بقى دخلنا فين؟ في نص الارض. الارض ده فدان ذرة كامل 24 قيراط. ولما تخش في ارض ذرة جوه بيبقى الحر شديد والعرق بيكون نازل على الوش. كنا كلنا انا هو عرق. ولو قعدت مثلا اصوت جوه الارض ديت محدش هيسمعنا بره. المهم قال لي ده في كوز تاني كبير، ايه رايك؟ ولقيته مقرب مني كده ومسك ايديا. قلت له زيد يلا نطلع، الشيطان يلعب بينا هو انا وانت لوحدنا وابويا ما املك. قال لي لا ما اناش طالع. قلت له قال لما اوريك الكوز الكبير. لقيته قام جاي مطلع الكوز الكبير. فبصيت له كده وبحلقت كده والرياله نزلت من على بوقي. وبصيت له قلت له لا يا زيد احنا ما اتفقناش على كده، يلا نطلع علشان خاطر ما نخسرش بعض. لو حد من عمامي شافني من حواليا وجيراننا، اللي عمامي اللي جيراننا هنا يا اخوالي يا عمامي، ولو حد شافنا ده نصيبه السود. يا بنتي تعالي ده احنا فاضلنا 5 شهور. لا يا زيد مش هينفع يا بنت، لا يا زيد مش هينفع. جيت ماشيه لقيته هموره مبدوره وقام جاي شاددني في الخط ونازل فحت وراد. ما دريتش بنفسي الا ولقيت، حسيت ان انا مش نهضة اقوم، وهو كان غشيم. وحسيت ان انا قلت له انت ليه عملت كده؟ ده احنا فضلنا 5 شهور. بوظتني وخلتني مش بنت بنوت خالص. هو اللي انت عملته ده ما ينفعش. ولقيتني بعيط كده وقاعدة كده على وبعيط زي ما كنت صعبت عليه. وجي قاعد في ريحي خدني في حضه وطبطب عليا. قال لي انا اسف وده غصب عني. قلت له تعمل ايه كلمة اسف دلوقتي؟ قال لي يا بنتي انت كده كده هتكوني مراتي. راحت جت انت مراتي، انت كلها 5 شهور وهنتجوز. طب وانت حتى ليه عملت كده؟ يعني انا طب اعمل ايه دلوقتي؟ قال لي بس يلا كده يلا نطلع بره ونغسل ومفيش اي حاجة. طلعنا بره ورحت قعدت في ريح السيجارة اعيط. هو يشوي لورا وياكل ويديني ويقعد بقى يطيب خاطري بكلام، انا مش هسيبك، انا هتجوزك، انا ما اعرفش ايه. المهم لما دخل الليل كده خد بعضه ومشى من وسط الأراضي حتى ما وصلناش الدار. ولما روحت ما لقيتش حد في البيت ولا ابويا كان لسه جه. يا دوبك غيرت واتشطفت ولقيت امي جايه. قال له خطيبك راح فين؟ خطيبي ياما بقى اتاخر ومش ومالك وشك مزروط كده؟ قلت لها ياما ما فيش حاجه، ده انا بس كنا بنولع الذره والنار فالنار هبت في وشي كانت هتولع فيا. ولما جيت اقوم لورا قمت واقعه في الترعه. قالت لي يا حرحي وقعت في الترعه. قلت لها اه، خدت الهدوم متعصى جوه هي.
قالت لي: مفيش حاجة يا بت، انت اديني تمام معاكي. قلت لها: مفيش حاجة. ودخلت نمت وانا مقهورة. ارن على زيد. زين رد علي. زيد رد علي: يا زين، انت بجد انا مش عارفة اعمل ايه. طب انا هبوس ايدك ما تسيبني يا زين. يا بنت انا هسيبك يا ايه. عدى شهر 2 3، ارن على زيد. زيد ما يردش علي. ارن على زيد. زيد تليفونه مقفول. فانا مش عارفة الدنيا فيها ايه لغاية دلوقتي. مفيش حمل بقى، هو خلاص كانت العادة الشهرية جت. ولما العادة الشهرية جت واللي انا عرفته ان ما بيبقاش فيه حمل، فالحمد لله ان دي جت على قد كده. بس النصيب الاكتر ان انا مش بنت بنوت. وحتى لو كده هعمل ايه؟ سألت عليه وكلمت ابويا وكلمت لانا زيد سافر من البلد تماما، ما قعدش في البيت. فكلمته على النت وقول له: يا زيد انت سافرت ازاي من غير ما تقول لي وكده؟ وازاي فرحنا بعد 5 شهور وتسافر؟ قال: لو انت مفكره انا هتجوز واحده شمال زيك. قلت له: بتقول ايه؟ قال: لو انت مفكره ان انا هتجوز واحده شمال، انا خدت اللي انا خدته وعملت اللي انا عملته. قلت له: انت واعي؟ انت بجد انت واعي؟ قال لي: ايوه انا واعي ونص. وانت مفكره ايه يعني؟ يا بنتي انت مجرد بالنسبه لي كنت نزوه كده وخلاص عدت. انت حيوان. انت ازاي انا عملت لك؟ انت ازاي انا عملت لك؟ ده ابويا كان معاه حق. امي دخلت عليا وانا بعيط. فتعيطت ليه بيه؟ قلت لها: يما، زيد سافر وسابني وبيقول ان انا مش هيتجوزني. يا طموط ما يغور في داهية. هو حصل معاك حاجة؟ لا يما، ما حصلش معايا حاجة. ولغاية دلوقتي كل واحد في حاله وخلاص. بس انا من جوايا هعمل ايه في حياتي اللي جاية؟ مش عارفة اتصرف ازاي، والدنيا اللي جاية عليا ده اتصرفها ازاي؟ انا ما بقتش بنت خالص، والحيوان ده السبب. وانا اللي غلطانة اللي مسمعتش كلام ابويا. ابويا دايما عارف مصلحتي. وامي، عشان فرحتي ما خرطليش طلب. وانا والله كانت نيتي سليمة بالنسبة لزيد خطيبي. انا مش عارفة هتصرف ازاي. والنبي لا تقولولي اتصرف ازاي في ايام اللي جاية. هشوف تعليقاتكم كاملة مكملة كآسيا يعني. هتشوف تعليقاتكم انتوا وقولولي ازاي اتصرف في الايام اللي جاية. واعمل ايه؟ محدش يقول لي اعملي عمليات وحطي رقبة حمامة ورقبة فرخة زي فيلم اسمه توش كده ولا اسمه. محدش يقول لي مثلا اعملي. لا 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 لا. انا عايزة حل قطعي. اعمل ايه واخد حقي ازاي من الشخص ده؟ دي قصة آسيا وزيد خطيبها. متمناش ابدا ان حد يعمل كده ابدا. عشان كده قلت لك في اول القصة حط السماعة اللي عندي في ودانك. لو انت عندك من قصة من النوع ده كلمني على التواصل الاجتماعي، رابط التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف. تقدر تكلمني هناك نحكي القصة على أرض الواقع. حابب نحكيها على اليوتيوب ماشي. حابب تحكيها لي على سبيل الفضفضة برضو ماشي. وقولوا لنا آسيا تعمل ايه. كان معكم منى سامي. باي باي.